أسمع صوتك وأخشى قد تهوى الخطر. أنا أتحاشى، عندي ألف سبب يجعلني لا أستجيب، وأتجاهل صوتك وأتمنى أن يغيب. لست بصوت بل في أذني رنين، ولو سمعتك أنت وهم يخلقه خوف دفين. كل من أحببتهم سكنوا هذا المكان، يا ذاك الصوت عذرا سوف أخرسك الآن. كفاني ما عشت في ألم لن يزول، أنا أخشى أن أمشي خلف خطر مهول. يفضي لمجهول